اعطوني صخر، اعطوني صخر. ابو علي اعطيني صخر. يلا يلا تعال تقبرني، تعال تعال تعال، يلا يلا عمي، يلا يلا وصلنا على بيتنا. يلا ابو علي، حدا حس عليك شيء؟ صار شيء كركبه؟ الخبرية مرقت وصرت ببيتك وما بقى حدا له معك شيء. الحمد لله على السلامة. اشتقت لك يا ام علي. الحمد لله على السلامة. والله يا ست ناهد فقع قلبي من خوفي عليكم. اخ وانا شو بدي اقول لك لاقول لك. فوتي لشوف، فوتي. مين هيدا اللي سايق فيكم؟ ما دخلك وما بتعرفي، خلصيني بقى. شو يا ابو علي؟ عرفتني هلا؟ جبل طلع لعندي عاوزتك. قال له للأفندي يغير الاسم على الشاهد. أني اسمي شيهين غازي شيخ الجبل. وافتح لي البوابة. هلأ بدك تفهمني إنه هيك من جونه خلق بنص الجرود؟ والله مثلي مثلك يا أمي، وأنت كنتي معنا. لا بعرف منين إجا ولا بعرف وين راح بعدين والله. وإن شاء الله مفكر إنه بجيته هي بده يحط علينا وحدة مشان ناكل هوا وننسى يلي جرى؟ الهدف فوق ما نفذنا من الكمين. ليش أساساً؟ مين وقعك بهيك كمين؟ لو ما أسعفته وعلقك تحت كان صار يلي صار. عمي وغلاتي عندك توقف جنبي وتساعدني. أنا ما عاد صفي لي حدا غيرك. أمي وأخواتي تخلوا عني، بيهون عليك أنت تتركني كمان؟ فيك يا بنتي، نحن كلنا بنحبك وأهلك كمان رايدين مصلحتك. عمي أنا ماني جاية لحتى أسمع هذا الحكي، وإذا ما رح تاخذني لعنده رح روح لحالي، ولو بضل كل عمري دور عليه رح لاقيه. هالقد بتحبيه يا منى؟ ولو يا عمي، ما نحن ربينا قدامك وبين ايديك. انت اكثر واحد بتعرف يلي بيني وبين شاهين. تأخرت كثير يا بنتي، كان لازم توقفي حده من زمان. بعرف بعرف، وليكني عم بدفع ثمن غلطتي. لك انا عم بتقطع من جوا يا عمي، عم بتقطع من جوا. بعيد الشر عنك، بس والله هيدي شغله اكبر مني ومنك. انا خايف نوقع بمشكلة ما حدا بيعرف غير الله لوين بتودي. خايف على اخواتي؟ طيب وانا شو؟ اذا اخواتي مثل اولادك، انا ماني مثل بنتك؟ لك انت مثل بنتي واعز. يا ريتني مت ولا انحطيت بهيك موقف. طيب عمي، أنا رح أسألك سؤال ومن بعد اعمل يلي بيريحك. لو كان أبي عايش الله يرحمه، يا ترى شو كان عمل؟ شو كان عمل؟ اوه عمهلك شبيك؟ هذا انت يا عمي، لك اعطيني صوتك على القليلة، كنا قوصناك بنص راسك. ما حزرت، انا اللي جاي اوصل بوردة بنص قلبك. اخ يا منى. شاهين والله كنت حاسة انك عايش، كنت حاسة انك عايش يا ابني. اخ يا منى. ولك اشتقت لك، اشتقت لك. ليش هيك عملت؟ ليش هيك عملت؟ انا كنت عرفانة انك عايش. خلاص خلاص يا منى خلاص. لك كنت عرفانة انك عايش. آخ يا منى. مرحبا، بدي حدا يحجز لي ticket طيارة. أكيد. عندي صبايا. أهلا وسهلا ست نور، شرفتينا منورة. شكرا. تفضلي، كيف في يساعدك؟ كان بدي حدا يحجز لي ticket طيارة. على راسي. على أي خطوط؟ مش مهم، الأسرع. تكرم عينك، بس عفوا على أي بلد؟ مين؟ Room service. بس أنا ما طلبت أكل. جمال بزيته وزيتاته، ما بس أنت بتدقي على أبواب العالم نصاص الليالي. اشتقت لك. هلا انت قلي كيف جيت لهون؟ بركي حدا شافك او حس عليك. انا كنت اخذ بال suite اللي جنبك وطلبت عشاء، وعرفت بالصدفة انه انت جارتي، قلت ما بصير لازم نتعشى سوا. يعني بعدك فايق للخبز والملح يلي بيناتنا؟ لك انا اذا نسيت الخبز مستحيل انسى الملح والمقلوبه. شيلك من المزح هلا، قلي عن جد كيف عرفت انه انا هون وما تقلي صدفة كمان؟ هلا انت شو بدك بهالحكي؟ مو بدك تشوفيني؟ بدي اشوفك وبس. يا ريت بتعرف قد ايه كنت بحاجة لإلك. وهي انا قدامك، شباكي لباكي جبل شيخ الجبل بين ايديكي. شو صاير معي؟ تصدق اذا بقول لك انه انا نفسي مني مستوعبة بعد شو صار معي؟ خير. إذا القصة إلها علاقة بختيار البسطون قليلي، وربي بكرة بكون ناشر نعوته بكل الجرايد. خلص هلا الموضوع ما بقى يهم نحكي فيه، مصيبة وقعت واللي صار صار، ما بقى إلي غير حل واحد. فهميني شو صاير؟ شو عمل معك؟ الغلطة غلطة من الأول، ما فيك تلوم حدا. ايه وهيك الحل؟ هيك انت شايفة؟ رح اطلع على دبي، الفرص هونيك احسن. على قليلة ايده هونيك مش واصلة وما بيقدر يمون على حدا. على شو هالحكي هذا كلياته؟ مشان شو؟ هاتيهم لهالشنط هن ذاتهم وتعي معي. لوين؟ على الهيبة؟ ايه؟ No way. No way. حاجة no way. تطمني علي. انت عندي ما حدا اللي الله خلقه بيقدر يقلك يا محلى الكحل بعينك، ولا حدا اللي خلقه الله بيقدر يقرب صوبك. تعملي اللي انت بدك اياه واللي بخاطرك. شو قلتي؟ بصفتي شو؟ حبيبتي ومرتي وام اولادي اذا بدك. ايه مرتك؟ ايه انت بس قولي ايه وما بيطلع عليك الضوء الا وانت على ذمتي. وامك واهلك وعشيرتك كيف رح يقبلوني بيناتهم ومعهم؟ هوك عم اقول لك مرتي، مرت جبل شيخ الجبل، كبير الهيبة، شبك؟ يا ريت، بس القصة كتير كبيرة. أنا بالهيبة؟ شو بدي أشتغل هونيك؟ كيف بدي أعيش هونيك؟ مع مين بدي أحكي؟ لا لا، القصة صدقني القصة صعبة. هلا ما عاد بدك؟ واضح ضابة ومجهزة وناوية. ما بدك. هلا ما عاد بدك؟ مش كل شي بدنا اياه بنقدر نحصل عليه، هيك علمتني الدنيا. لا تسأليني ولا سؤال. إذا بضل كل عمري عم بشكي اللي صار معي ما راح يطلع معي إلا كلمتين. يا ريتني عن جد مت يا منى. بعيد الشر عن قلبك، لبقى تجيب سيرة الموت على لسانك. شو الفرق؟ هاي عيشة اللي أنا عايشها. أنت ما راح تضل هون. كيف يعني؟ وين بروح بحالي؟ بتروح معي ومنبلش أنا وياك من أول وجديد. أمي حبيبتي، أمي كفي حياتك. أني خلاص كل الناس إلها قبر، أني إلي قبرين، واحد منهم بنص بيتكن والتاني هون. وحياتك عندي ما بطلع من هون إلا ورجلي على رجلك. بكفي منى، بكفي، ببوس إيدك، حاج تعذبيني. حبيبتي أنا مقدر كتير ما جيتك لهون، بعرف قد ايه تعذبتي وبرمتي الدنيا لو وصلتي لعندي. هيدا غالي يا منى، غالي كتير. معناتها بتقوم بتروح معي. ما في، وحياتك ما في. بلا، أنا وياك بنقدر على كل شي سوا. أنت ما بتعرف الحب يلي بيناتنا؟ لأني بعرف ما بدي أختمها هيك. كيف يعني؟ شاهين هلأ نحن مع بعض، شو في أهم من هيك؟ أنت منى، أنت أهم من كل شيء. أنت منى شيخ الجبل، بنت سلطان، حبيبة شاهين. أنا مستحيل أخذك خطيفة. طيب عندك حل تاني؟ تقدر تجي تطلبني من أهلي؟ وأنا بقدر مرمغ راسك وراس أهلك بالأرض. أنت بدك حدا يستاهلك منى، حدا يقدر يتجوزك ويطلبك من بيت أهلك قدام كل الناس، يطلعك بأحلى عرس معزز مكرمة. أنت بدك رجال منى. ولك أنا بدي إياك أنت. ولك أنا خلص كل اللي باقي مني اسم على القبر وسمعة سودا بين الناس. وأنا ما رح أتركك. أنا ما بستاهلك. ما رح أتركك. ما رح خليك تصيري علكة بتم الناس. لك بس بقى، بس عم قلك ما رح أتركك. لك يا أبو عيسي داخل عليك ببوس إيدك تاخدها. هذا اللي طلع معك؟ خلص يا بنتي بقى فيك تعملي شيء. ولك يا عمي شو القصة؟ قصة واجب ولا أنا جاي رفع عتب؟ لك خلص خلص، شاهين اللي أنت بتحبيه وهم مات قدام كل الناس وقدام أهلك بالهيبة. معناها بموت معك. ولك مجنونة، مزبوط، بس ما سألت حالك ليش؟ قبل بمرة غلطنا هي الغلطة أنا وياك، وشوف شو صار فيي وفيك، وهلأ من كل عقلك مفكر إني رح رد عليك؟ لك شو يعني؟ يعني غصب عنك رح ضل جنبك ولازقة فيك. ليك شاهين، أنا خسرتك مرة، بس على موتي أخسرك المرة الثانية. منى اتركيه يا بنتي، اتركيه، هاي صرت تعرفي مطرحه، بترجع لعنده بعدين. راجعت لك شاهين، لا تحاول تهرب، وحياة عيونك رح لاقيك. أنا حكيت مع جبل والموضوع صار عنده. ما بعرف يا مختار، من لما انفتح الصبي وأنا مش مطمن، كأنه نحن المسؤولين عن اللي صار، وبده ينتقم من كل واحد بالهيبة. لا تزودها أنت التاني، طالما خيه فوق راسه هو بلمه، وهالقصص بكره بتخلص وبترجع الأمور مثل ما كانت وأحسن. إن شاء الله. شو بدنا؟ العمى؟ معلم غازي؟ أبو شاهين؟ الحمد لله على سلامتك. لما كنت قلكن هودي قرطة زعران تفتكروني عم بتجنن عليهم. بدك تقولي لي؟ وحياتك يا مرت عمي، وحياتك كومته بالارض وكنت كابس عزنات فردي، بس لو ما جلال شالني باخرتك. ايه مبلا مبين. شو قصدك؟ هلا اتركنا انت وياهي، القصة صارت خطرة وما بينسكت عنها. رجعت اولاد الشامية ما بتطمن والمخبى اعظم. مش وانا موجود. هلا بلش دوري، رح وقف بوجهن ولو بدها تطير رقاب. انا صهرك ورجال هيدا البيت. انا بفتح. خفي عن الشاب شوي، بكفي بقى. ليش شو عملت؟ والله ما بعرف، اسألي حالك. عمي غازي؟ غازي. يا عمي غازي خليني اروح معك، والله مش ظابطة اتركك تفوت هيك فوتي لوحدك. انت اطلع منهي. بس يا مرت عمي. سامي، هيدي القصة بين عمك وولاد خيه، هو بيعرف كيف يحلها. خلص خلص بكفي جنون يا عمي، والله والله ما عدت قادرة اتحمل. روح، الله يقويك ويعزك. من ورا شو؟ من وراك ومن ورا ابنك. ليك خو مفتح وعم ببحلق فيه، بس انا هلا بدي ابنك مش رح يضل طيب. والله يا غازي والله إذا بتهر شعرة من راس ابني لا راسك بكفيني ولا دمك بيرويني، والله بنهش لحمك والله بسناني، ولك اتركها. شايف؟ مش عم صدق عيوني. الحمد لله على سلامتك يا ابني. الله لا يضرني فيك. كرامي لله يا بي، بدي اخلع لهيك. والله بكفي بكي يا بي، خلص بكي بشرفك. بوس ايدك يا بي خلاص. شاهين! شاهين؟ شاهين! قل هو الله أحد! قل هو الله أحد! الحمد لله على السلامة يا شاهين. الحمد لله على السلامة. يا هناك بسلامته يا غازي. لك انت وين كنت يا ابني، وين كنت؟ ما حدا يسأل لوين كنت ولا شو صار. المهم هلأ اني رجعت واقف على جريي وصحتي على بدني. بس انت تعلم عليك وطارك طارنا، وحياتك يا شاهين نحن معك على الموت. رد على حالك، ماني أصير حربي وبعرف كتير منيح كيف اخد حقي بايدي. هيدا اذا كنت مظلوم. بس ولاد عمي ما قوصوني ولا بحياتهم حطوا فرودتهم بوجهي. الرصاصة طايشة وجبل كان رح يموت تضلني عايش. لك انت شو عم تحكي لك شاهين؟ فهمنا بحياة عرضك. مثل ما سمعت يا مختار، جبل شالني على كتافه وركض فيي على المستشفى، برع لي بدمه وسهر على جرحي، حط روحه على كفه كرمال ضل عايش. سمعت يا بي؟ سمعانين يا جماعة؟ جبل كان رح يموت كرمال ضل عايش، لولا صرمية هيدا الزلمة ما كنت واقف بيناتكم هلا. شو يعني رح تسامحه؟ واللي عملوا فيه كل هالسنين كرمال يضل قاعد على كرسي بوك، وبوك اللي عفن بين حيطان الحبس واكلت روحه رطوبة، شو بتسميها هاي؟ مصيبة، بس ولاد عمي ما خصهم فيها. صلوا على النبي يا جماعة، هذا بدل ما تفرحوا وتحمدوا ربكم. معه حق المختار، ندر علي احلى مولد عندي بالقهوة. حلوين رجعتكم. قبل كل شيء اسمعوا هالكلمتين. أنا رجعت على الهيبة بين أهلي وناسي، أرضي فيها وراح أعيش وموت فيها، بس هاي قدام الكل والحاضر يعلم الغايب. أني مسامح أولاد عمي، بس تحرم علي تحرم علي يا جبل إني دوس بيتك إذا ما بتسامحني على كل غلطة غلطتها بحقك وحق خيك. لك الله محيي ولاد العم. ليه غيرت الطريق؟ هاي مش طريق المطار. هربت من العشقة. وقف عندك، عم بقول لك وقف عندك. اهلا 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 بالست نور. كنت خبريني بس كرمال نودع هالوجه الحلو. مررة من راسك حاجزة ومخططة لكل شيء. بتعرفي دايما كان يعجبني فيكي ثقتك بحالك. شو بعد بدك؟ يا ما بتعرفي شو بدي؟ بتحلم. لك هلا انت وهون بعدك عم تحكي هالحكي؟ ان شاء الله فكرك اذا خطفتني وحبسني هون رح تجبرني اطلع بخلقتك. عليكي عم تطلعي. شايفة هون؟ شايفة؟ شايفتيهم؟ هول كلهم رح يبقوا سهرانين على خدمتك، كرمال إذا بتفكري تتنفسي يقوموا بالواجب. بكفي بكفي، زهقت منك ومن حالي ومن كل شيء. قتلني وريحني بقى، قتلني. فكرة معقولة، ما عندي مانع.